اشتغل على الوجه الابيض. اجيب الوجه الابيض، اول شيء اثبت السن، اشوف هذا وين عندي. انا عندي بس عندي لون. شيل هذا اللي يمشي. هذا الحمد لله كبير، وهذا حديث. بعد الطالب مرات 1000 دينار يقول لك تعال صرف هذا الجزء. ها، هذا انا اخليه مع النبض، بس النبض. عن طريق ال finger، الاصبعين الضغط يعني، هنا اذا تريد احط. خليه يعني ايدي؟ اي، خليه هنا. بعدين نشتغل، مرات يعني يوقف ترى الشغله. لا لا، مو مشكله، يلا okay. لا لا، حلو هذا. لا دكتور، ما يصير هنا، يعني ما يصير palm، يعني ال palm هذا ال radial artery، الشريان. هسه ما خالف. اريد. شيل ايدك. شيله. هاي بداية بس 61، 70. هاي حسب حركتك انت، ال finger مالتك مثلا ال sensor هم يكون حساس شويه، يعني يقطع الشريان. هو شنو الفكرة؟ يبعث اشعه infrared، يقطع تدفق الدم، راح ماشي. ياخذ عنده واحد هنا 70، استقرار 79، هاي range طبيعي. Range طبيعي. هاي النبض مال ECG، curve مال ECG، انه QRST. احنا نعتمد بالقياس على ال اي، ممكن. لا لا، كلش حلو، فكره حلوه، فكره حلوه على استديوكم. okay. هاي ال circuit مالت okay. two stage filter amplifier. راح ناخذ واحد ناخذها 1000 مره، راح نحصل اشاره analog. هاي ال analog شلون نسويها digital؟ عن طريق logic نحولها digital عن طريق هذا البرنامج، راح يبث نبضات. اعرف. okay، كلش حلو، okay. في ساعة تقرأ. اشرح عنه. Okay، سهل. هذا عباره عن pressure sensor، piezoelectric pressure sensor مال basic abdominal pressure monitoring. ربطت على هذا ال sphygmomanometer على مود اولد ضغوط مالت ال abdomen، اولد نفس الضغوط اللي يصير في ال abdomen. عمليا راح افصله وادخله النابض يدخل داخل ال abdomen cavity. نعم، يعني للبطن، للمعده. للمعده، للبطن، التجاويف، المريء، ال esophagus، يعني التجاويف يتبع. هذا طبعا ال signal مالته كلش low amplitude، فدخلتها على دائره مال amplification سويت لها، لان هذا ال microprocessor يسوي لازم اكبر الاشاره على مود يسوي لها pick up. ربطته على سويت له برمجه بحيث كل ما ازيد الضغط راح يتغير القراءه مالته، من ازيد الضغط راح يتغير القراءه مالته. وين هذا يفيد؟ هذا يفيد بال abdominal pressure monitoring بالحالات اللي يصير احتباس مال ضغوط داخل مثلا بال surgical units هاي. إيه. انا عايز تبقى. حلو. اخر شيء هاي اشاره الشخص الميت.